رخصتك اخ، ابقى كلامك بخير. تعرف ليش هم ويا المدرس هالشكل؟ المدرس العراقي ليش انتم هالشكل؟ لان احنا ما ندرس ولدكم، ولدكم يدرسون بالخارج، ولدكم يدرسون بفلوسنا، ولدكم يدرسون بمال ولدنا، بحقنا، بحصتنا من النفط. حقنا صاير للخارج، صاير منا ومنا للدول الجوار. اقول لكم شيء ثاني، لان كثرة الكلام تضيع النقطة الرئيسيه، كثرة الكلام تضيع النقطة الرئيسيه، واخواني تحدثوا بالمسائل القانونيه. اقول لكم شنو اللي قدمتوه للشعب؟ الشعب اللي قدم الدم وقدم التضحيه، شنو اللي قدمتوه للناس؟ انتم لا فضل عليكم، فضل من عندكم علينا، ما لكم فضل. انتم مواطنين عراقيين واحنا مواطنين عراقيين. شنو اللي قدمتوه؟ احنا قدمنا شباب، قدمنا عمر، لان احنا مو اليوم تعينا، احنا مو اليوم تخرجنا، احنا تخرجنا من سنوات طويله. الراتب مالنا من زمان انتم عايشين بيه. انتم منين اغنياء؟ من راتبي وراتبه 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 وراتبه. هاي الاموال كلها هي اللي جعلت منك انسان ثري. انت مو ثري بذكائك ولا ثري بشهادتك، انت ابدا لا شيء، صفر. ولو ما احنا ما تكون انت لابس القاط، ما تكون انت لابس القاط لو ما احنا. لكن القاط مو كل شيء، الداخل مضمون الانسان. شنو مضمونك انت؟ شنو ولائك انت؟ المن ولائك انت؟ اسال نفسك، انت تنام على المخده؟ خلي راسك على المخده. انا اسال الكل، ما اسال وزارة المالية فقط، اسال كل واحد ساهم باسقاط نقطة دم من ابناء الشعب العراقي. احنا لما طالبنا، طالبنا بحقنا. احنا مو متخبطين، ولدنا مو مخردلين، ولدنا مو مستهترين. لما طلعوا، وطلعوا باضعف وسائل النقل اللي هي التك تك، طلعوا بيها وفدوا نفسهم بيها، مو اعتباطا ولا ونسه. والدليل انه هؤلاء كلهم اصحاب شهادات واصحاب حتى دكاترة وانا ماجستير. وبالتالي وانتم ذكرتوا عبر التاريخ، ذكرتوا بالتاريخ وذكرتكم الابطال، وقالوا: ابى الدهر، البارودي، ابى الدهر الا ان يسود وضيعه. الوضيع هو السيد، ويملك اعناق المطالب. عنق المطلب هو راتبنا. ويملك اعناق المطالب وفده. ابى الدهر الا ان يسود وضيعه ويملك اعناق المطالب وفده. وفي نفس القصيدة شو يقول؟ من العار ان يرضى الفتى بمذله وفي السيف ما يرضى لامر يعده. الثورة باقيه، واحنا ويا ولدنا لكل المطالبة بالحياة الشريفه. والسلام عليكم ورحمة الله.